اخر البوم سمعتي العطر؟ سمعت بالعطر طبعا. ايه، اي عطر احلى، عطرك ولا عطرة؟ خلي الناس تحكم. انت اجمالا هو الاهم. شو؟ ما حدا بيقول عن زيتاته عكري. كيف ترقصي؟ قومي لعندي، قومي على المسرح لهون، فرجيني كيف تعملي رقصة، هون هون هون. بس قولي لي قولي لي قولي لي، تفضلي تفضلي، بس قولي لي مثلا انا ليك و بس تفضلي تفضلي. إيه. بس قولي لي قولي لي كيف تعملي هيك، بتعملي profile هيك، بتوقفي على الكاميرا. اي غنية؟ اي غنية؟ بدكم ترقصوا معي؟ ترقص لوحدي؟ انا فاشل بالرقص. ناديني ناديني، انت وعم تغني ناديني، بس قولي لي كيف انت وعم تغني. تعال وقف حدي اشوف. بس هيدا الميكرو بدك تعمل الميكرو، بس بدي هديلك الميكرو. انا ما بعطل هم. يا يا تعمل مثلي. لا لا انت بدي اتفرج عليك، شو بعمل مثلي؟ لا بدك تعمل. انا شغلتي على الميكرو. بدي الميكرو عندي اثنين، بدي الميكرو اثنين. يلا طب كيف؟ طب بلشي. طب ما تعطل. يلا. أنا ليك روحي في كل شوق. كفي كفي لا كفي لعلمك. يلا بعد مرة. بجري عليك خدني ليك والعينك سيبني، أحلم ودو الحياة كلها ما تحلى إلا بيك، سيبني عايشة في.